هاد الحاج اللي كتشوفوا معايا دابا انا متاكد مو غتكون سميتها زهره، با سميتو زهير، اختو سميتها فاطمة الزهراء، حيت راه ما يمكنش هاد الزهر اللي عنده. الحاج ما بيه ما عليه، كان غادي في الغابة وكيدير الهواية ديالو المفضلة، هو انه تيبقى يقلب ب l'appareil، يلقى شي خاتم ديال الذهب، يلقى شي سلسلة ديال النقره، يلقى شي جالوقه، يلقى شي غلاقه ديال شي مناضه، ولكن الزهر اللي عنده تيطيح مع هاد القطعة الكبيرة جدا ديال الذهب. هذا راه ماشي شي مضمه ديال شي وحده طاحت ليها في الغابة ولا شي خاتم ولا شي حاجة. وقف عند حدك ولا دخل لاي شخص في شؤوني. هذه ديال الله، جاب ليه حتى البني يدي رزيق هاك باش تعيش حياتك كاملة وتعيش حتى وليداتك حتى هما. الثمن اللي باع بها هذه القطعة هذه هي $1,000,000 اسيدي، وسير تخدم حياتك كاملة. مبروك عليك الحاج، راه ما حاسدينك. شوف من القلب الخالص. انت حاضي بحال النمس، حاضي الماكلة، حاضي اي حاجة، مالك اصاحبي بحال الجن مالك. جبت لكم احسن série اللي كتعجبكم ديال اكثر ناس اللي عندهم الزهر في العالم، وهي اصلا اكثر فيديو تشاف ف la chaîne، ما بقى والو يكمل 1,000,000 فيها. ديروا abonner. ودابا عمي قال لك دير abonner، وانت ما بغيتيش دير abonner، شنو كتحداه؟ راه حشومه زعما، راجل قد باك. دير abonner اصاحبي ودير like وشي commentaire باش الفيديو يطلع. هذا الراجل الشجاع والقوي جدا كان غادي ما بيه ما عليه هو والزوجة ديالو، حتى كيوقفوا عليهم هاد الشفاره بالموتور. شوفوا شنو طرا. ها هو هنا قال لهم حطوا داكشي اللي عندكم، يلا خونا هابط من الموتور مشى. ويلي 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 العافية يا ربي نكون عا كنحلم. بقى غير الهوا، بقات غير السيدة سلماتهم ال sac ديالها. شفا لدرجة بقى فيه الحال وحرك ليه الاحاسيس ديالو، رد ليها ال sac ديالها وقال لها شوفي اختي، اخر مرة تمشي مع هاد السيد من هنا لعدو النيشان تفارقي معاه. واخويا غير جرها في يديك، شي حركة تبين القوة ديالك كراجل. لا لا ما بغيتش. غير جرها من يديك، غير بقى واقف، خليه يكريسيكم بجوج. انت حلقتي وخليتيها حشومه. البوليس كانوا غاديين ما بيهم ما عليهم، وبالخطا داروا كسيده مع الطوموبيل من اللور. البوليس يلاه بغاو يقولوا له اسمح لينا زعما راه ضربنا لك الطوموبيل حنا اللي خاطئين. خونا خرج شاف فيهم، شافهم بوليس مشى. السلام عليكم. بعد هي الاولى. ملي رجع يقلب البوليسي في ال coffre لقاها عامرة مخدرات. علاش دوزتو مع اكثر ناس عندهم الزهر؟ حيت شرط الزهر عند البوليس. ابداك المسكين راه اكثر انسان منحوس في العالم. وبقى فيا الحال. هاد السيد مول المحل انا متاكد انه قاري كتاب فلا مبالاة شي 10 د المرات ولا 20 مرة، ولا يقدر يكون حتى 30 مرة. كما كتلاحظوا معايا واحد الشفار هنا راه عز عليه السلاح وكيقول له عمر يا الشكاره، هو خدام عادي ما سوقش ليك. فلاك مازال كنعيشو. وتصوروا معايا خدمات معاه خونا صافي، تا هو شاف راسو ما عاطينوش قيمة في بلاصتو، وهي الصاك ومشى في حالو يقلب على راسو في شي بلاصة اخرى. هاد جوج اصدقاء كانوا كيتبحروا ما بينهم ما عليهم، حتى كيتصادفوا مع هاد الصندوق وسط البحر، تيخرجوه كيتقاتلوا باش يحلوه. شوفوا شنو تيلقاو فيه. حتى راه حبس بعدا نوريكم شنو كاين. راه $100 هادي، يعني $100 كتنطح $100، 10 ديال $100 كتساوي مليون. وشو شحال من مليون كاين هنا؟ خلينا tranquille، ودابا صحابك العالم كله كيضحك. السؤال ليك اخويا الفاضل، الا لقيتي هذا الصنيديق هذا شنو ال réaction ديالك؟ واش غتهزو غديه للبوليس باش يقلبوا على مولاه ويردوا ليه، ولا غتشدك الفليسات وغديهم عندك للدار وتعيش بهم اللي بقى لك في حياتك؟ قول لي في les commentaires. بلا كذوب. خونا تابعينو البوليس ما عرف شنو داير، واش شافر ولا شي لعيبة، ولكن شوفوا الزهر اللي عنده. Why are you running? Why are you running? مع الضو الخضر. غير تلاح في الهوندا الضو الخضر شعل، سير يلا تبع. دابا داك البوليس انا متاكد غيشكو في داك مول الهوندا اللي خدام، هو مسكين السيد غير غادي شاف الضو الخضر متبع القانون ديالو ومشى. هذا ما عرفتش اشنو كيدير هنا، هذا مالو اش جابو لهنا. هاد خوتنا هادو تجمع الزهر ديالهم كامل، حيت باش تكون بوحدك تيكون عندك واحد الزهير صغير، هو تجمعوا ان هذا عنده زهير وهذا زهير وهذا زهير وهذا زهير ولا زهر كبير، حيت هادشي اللي لقاو راه ما يمكنش تشوف. حتى راه حجره كبيرة ديال الذهب كبير، راه باش تخرج من السناسل والمطمات واللي بغيتي. القيمة ديال هاد الحجرة هادي الاخوان ما نقدرش نقول لكم بالضبط، ولكن كتسوى الملايين ديال الدولارات، يعني قول جات واحد 10 المليون ديال الدولار لواحد، حاله طيبة ديال الله من غير لا تدخلات شي ايدي خفيه. طلع خايجي ولي عهدنا مثلا ديك الحجرة برب. oui oui. هاد السيد هذا هبط من الطوموبيل حتى كتبان ليه ديك الوسخة فوق الرويضه، قال اجي نحيد هاد الوسخ من هنا، هاد العفن، هاد الزمر من هنا. ما حيد الوسخ شنو لقى فيه؟ هادي زردة 5 5، هادي زردة 5 5، ولا يني 5 5، ولا يني 5 5. بصحة وراحة. عرفتي في البرية مخبيين داكشي ديال الله. هاد جوج ديال المزهره كانوا كيغوصوا في البحر تيصيدوا الحوت حتى كيلقاو هاد الخاتم، وتصوروا معايا من دخلوا كيقلبوا على الثمن ديالو لقاوه كيدير ب 10550 اورو، يعني قول 11 مليون ديال. انت غادي تصيد الشرن ب 260. شو؟ لا لا بتوسي شحال هادي 30 درهم 40 درهم صدقتي في 11 مليون، قسمها انت وصاحبك جاتك 5 المليون ونص الواحد. حالا طيبة، تستاهلوا ما حسدناكمش، تستاهلوا. هاد الحاج هذا الا سال الساندويتش ديالو صافي غيمشي فحالو. طابع رابع شوفوني هاني. ها واحد اخر عنده واحد الزار من نوع اخر، خونا يلاه كان غيحط رجليه في السبرديله. شوف. Coco, ça va؟ Comment vas-tu؟ Les enfants, ça va؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. والله واحد الفلاح كان كيسترزق من الارض ديالو، يعني كيزرع داكشي كيحصد كيبيع داكشي على قد الحال. واحد الصباح تيفيق تيجي للارض ديالو تيلقاها دايرة فحالك عامرة بالبترول. bye bye الفقر، bye bye الميزيرية، bye bye القبح، هلا بالطبقة المخملية. دابا السؤال المطروح، واش الدولة غتقول له ما إلا لك هذا وغدير داك الشيء، ولا هو هذا الرزيق راه ديالو، هذاك الشيء البترول طلع ليه في الارض ديالو، واش هو اللي يقدر يستافد منه؟ لا كانت هكا راه غناك الله، راه صافي صافي انت صافي خصك تحبس الفلاحة، تولي تفلح البترول. دابا شحال تبقى تبيع داك الشيء اصاحبي؟ الله يسر لي يستاهل السيد بحد طلع ليه هادشي في ارضه راه ما يمكنش، راه برزاق. ملي كتكون ما كتعرف تلعب كره، ما كتعرف تكاردي، ما كتعرف تقرا، ما كتعرف تكتب، ما كتعرف تلقز، ولكن انت مزهر داكشي ديال الله. خونا غير واقف تيشوف في الكره ما تباركش، ما تيدير حتى شي حركة، تيشوف فيه ما تباركش. ها واحد اخر ما تباركش، اللي عاطيه الله الحظ صافي بعدو ما يدير بشي حاجة، الحظ تابعو في حياتي. هاد السيد اللي غتشوفو معايا دابا حقق الحلم ديالنا كامل، اللي كتكون ناعس وكتحلم راسك كنتي كتحفر في واحد البلاصة وحليتيها ولقيتي بزاف ديال الذهب وشديتي هزيتيها وديتيها للدار، ويلا باغي تبقى تحط داك الذهب بحال هكا وتصرف داك الفلوس ديالك وكذا، كتجي امك تتفيقك. السيد ما كانش كيحلم، راه هادشي اللي طرا ليه بصح. الله يا رب شحال من كيلو ديال الذهب تما، ما عمرك تعاود تجلس في التراب حياتك كاملة انا متاكد. الله يسهل عليك. وشوف شوية لهاد الزيت حضاني انا. شي وحيده بغي نشري بها شي حاجة، الله يرحم بها الوالدين. لا لا ما بغيتش. هاد السيدة هادي صافي كانت بغات تفارق مع راجلها، شدات الخاتم رماتو هكا في القادوس. شوفي غير رجعي معاه، حيت راه ما كايناش شي اشارة في العالم اكثر من هادي، راه الحياة باغا تخليكم هكا باش كتكون انت الوحيد اللي مرضي الوالدين ما بين بزاف ديال المساخط. كلشي غرق ولا سبايدر مان طلع فوق داك اللاعب. راك اخويا غلبتي على الجاذبية، يعني الجاذبية دابا تبكي في الزاوية، راه بقى فيها الحال. ايوا حنا تزادينا قباح. دابا الا شتي هاد اللقطة هادي غتحكر هاد السيدة تقول كيخربق هاد السطل د الماء وبغى يطفي ديك العافية كاملة اللي سما. واش هذا مسطي؟ شوف ما تبقاش تزرب وتسرع. واش كاين بنادم هذا crazy man؟ طفى كلشي بحال اللي عمرها كانت العافية تما. وراه باينة. هاد السيد ما بيه ما عليه جالس كيحفر في الجرده ديال دارو باش يقاد شي وريدات تما ولا شي حاجة، حتى كيلقى هاد اللعيبة ديال الذهب واللي العمر ديالها اكثر من 800 سنة، ومن بعد ملي بحث على القيمة ديالها شحال لقاها ساويه 100,000 دولار، 100 مليون مغربية. انا عييت ما نحفر قدام الباب والو، لقيت مرة واحدة 200 درهم في حياتي كاملة، زربات عليا الوالدة حيت كنت داش عليا. اصلا كنت غندير بها نشري بها les goûters، ما عندي ما ندير بها، اللهم تاخذ الوالدة تقضي بها الغرض. ايوا ما عندي ما نسالك الحبيب ديالي، ما عندي ما نسالك. كاين اللي تيكون عنده الزهر بانه تيلقى بزاف الفلوس، تيلقى الذهب، تيلقى شي صندوق في وسط البحر فيه الفلوس، ولكن هذا السيد هذا مسكين ما لقى والو، ولكن لقى الحياة ديالو، عاش بها اكثر في الدنيا هذه. الحاج يلاه كان داز من حدا الطوموبيل ما واقع والو، غير فاتها. السبب باش والله ما عرفنا السبب والله. زهرك ضيعتي في الخوخ والناس تيلقاو بالزهر الملاير، انت تلقتي من هاد الشجيره هادي صافي. هاد السيد هذاك بقى جالس على داك الكرسي، كونوا متاكدين انه غيلصق في السقف. شوفوا شنو طرا. بغيت نفهم، بغيت نعرف زعما شنو طرا. كرسي طار ضرب في السقف وهبط. غريب. شوفوا لي الاخوان هاد السيد هذا مناش غيحفظوا الله، راه غير مشى طرا هادشي. شي سبحان الله العظيم، الحظ ربي كيعطيه الناس اللي كيكونوا كيديروا الخير، تيصدقوا، كيكونوا مرضيين الوالدين. هادشي اللي كاين، هادشي راه ما يمكنش. هذا زهر من نوع اخر اللي هو زهر سلبي، وانا متاكد ان ديك الفلوس ديالو كاملين كيتقلبوا ضدك. السيد تيقول لها بلي ربحتي 2 المليون ديال الدولار في ديك الورقة ديال القمر اللي دارت. To what? $1 million. Are you kidding me? You're kidding me. This is real? راه كنت درت واحد الفيديو كامل للناس كيربحوا ملايين الدولارات في القمر وكتقلب حياتهم 180 درجه، غتلقاوه هنايا حتى تكملوا الفيديو كامل وسيروا تفرجوا فيه. لا لا ما بغيتش. لا اله الا الله، لا اله الا الله. هاد خونا سطاني، ها هو راه كيبان لكم جالس تما، شوف شنو غيدوز من حداه. السلام عليكم. بعد هي الاولى. زكيت من شو سبحان الله العظيم، دازت عادي ومشات، اللي ما وقع والو، هو ما وقع كاع ما لاحظها كاع، حتى مشاو شافوها الناس في الكاميرا. ها اللي كنقول لكم راه الزهر ماشي ضروري يجيك بالفلوس. حبست هكا. واش عمرك شي الزهر اللي ضرب مدينة كاملة؟ الناس فاقوا في الصباح لقاو هادشي كامل ديال الحوت في الشاطئ. يلا عمر انا ما تاكلوا الحوت دابا حتى الاخر ديال. تصور معايا هاد السيد هذا غتنقد حياته واحد الطريف من البيتزا. جبت ليه بيتزا صافي كلاها بحال اللي عطاه الرشوة، صافي قال لي سير ما غاديش نقتلك اليوم حتى المرة الجاية وجيب معاك بيتزا ولا غادي تموت، والله حتى تموت. الا وصلتي حتى لهاد اللقطة ما تنساش تكتب لي في ال commentaire شنو هو اكثر زهر طرا لك في حياتك، شي حاجة اللي ما يمكنش، اكثر حاجة حفظك من الله ولا اكثر حاجة لقيتيها، المهم شي حاجة اللي فيها الزهر بزاف. وما تنساوش ديروا واحد ال like وواحد ال abonné، ولا كنتي ماشي هاد la vidéo دخل تفرج فيها راه شي حاجة راضية حتى هي. تهلاو.